عليكم. بعد ما شفنا لامورتيسمون كونستون، اليوم غنشوفو لامورتيسمون ديغريسيف. في هذا الجزء الثالث من الدرس تاع لامورتيسمون. اولا كالكول دو لامورتيسمون ديغريسيف. هنا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف يساوي طو كونستون فوا كويفيسيون. لو طو كونستون هو اللي شفنا في لامورتيسمون كونستون هو 100 مقسومة على ان فوا هنا هو لو طو كونستون فوا كويفيسيون. الكويفيسيون تنضربو في واحد المعامل على حساب لا دوغي دو في. الا كانت عندنا 3 سنين ولا 4 سنين تنضربو في 1.5. الا عندنا 5 سنين ولا 6 سنين تنضربو في 2. عندنا اكثر من 6 سنين تنضربو في 3. هذا هو الكويفيسيون. هكا تلقاو لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. لانويتي دو لامورتيسمون ديغريسيف هي لانويتي هي الفي ان ا فوا لو طو فوا لي موا مقسومة على 1200. الفي ان ا كما قلنا هنا الفرق بين لامورتيسمون ديغريسيف و كونستون. انا كونستون تنديرو هنا الفي او دائما تنديرو داك لا فالور دوريجين، اما هنا في الديغريسيف تنديرو لا فالور دوريجين دائما تنقصو منها داك لامورتيسمون اللي درنا باش دائما كل مره تتنقص. تنديرو حنا الفي ان ا هنايا. نشوفو في واحد ليكزامبل. لونتربريز انس انفو accuse un matériel d'informatique le 10/1/2008 pour un matériel d'informatique le 10/1/2008 pour 100 000 dirhams, durée de vie 5 ans, amortissement dégressif. Travail à faire, présenter un plan d'amortissement de ce matériel. كما شفنا في سميتو هاد الطابلو دامورتيسمون غير تماما على داك الطابلو اللي شفنا في لامورتيسمون كونستون. تيكونوا فيه حتى هو لي زاني 2008 2009 2010 2011 2012. كما شفتوا هنايا كاملهم مكملين 12 شهر حيت مشري في شهر واحد. في ان ا دي بي هي لا فالور دوريجين. هادي باش شرينا 100,000 درهم. اول حاجه تنمشيو تنشوفو نعمرو هاد سميتو هاد لي طو، حيت هما اول حاجه خاصنا نعمروها هما هاد لي طو كونستون اي طو ديغريسيف. طو كونستون عرفنا كي تنحسبوه هي عندنا 100 مقسومه على 5 تعطينا 20. 5 سنين 1 2 3 4 5. طو ديغريسيف قلنا هو طو كونستون فوا الكويفيسيون. حنا عندنا 5 سنين والكويفيسيون تاع 5 سنين هي 2 هي 40. تنديرو 40 هنايا تنديرو ان 100 مقسومة على ان. دائما هذا الطو ديغريسيف الاول تنديرو دائما كما تلاحظوا صافي تيتعاود هنايا كاملهم 40. هنايا ما درناش هذا 20 حيت في الديغريسيف صافي حنا فاش خدمنا بهذا العام حذفناه، يعني في 2009 بقات عندنا غير 4 سنين هي اللي بقات. تنديرو 100 مقسومة على 4 عطاتنا 25. كذلك هنا 100 مقسومة على 3 33. تنبقاو غاديين تنخدمو بأكبرهم. حنا درنا 40 كلشي 40 وهنا أكبر 40 كبر من 20 تنخدمو ب40. هنايا فاش وصلنا درنا 100 مقسومة على 2 اللي بقاو عطاتنا 50 تنخدمو ب50 حيت هي اللي كبر من 40. كذلك هنا 100 تنديرو هاد الفي ان ا هي هادي باش بدينا في الاول 100,000 ضربناها في 40% في 40 في 12 مقسومة على 1200 عطاتنا 40,000. كوميل دامورتيسمون 40,000 حيت قلنا ما سبقت حتى حاجة. الفي ان ا فان هي الفي ان ا جي بي كما قلنا الفي او ولا الفي ان ا جي بي موان كوميل دامورتيسمون عطاتنا 60,000. هاد الفي ان ا فان اللي تنلقاو هنا تنجيبوها عاوتاني لهنايا باش تنخدمو 60,000 في 40 في 12 مقسومة على 1200 تعطينا 24,000. كذلك 24,000 زائد 40,000 تعطينا 64,000 في الكوميل دامورتيسمون. الفي ان ا فان هي الفي ان ا جي بي هاد 1000 موان 64,000.
دايما تنخدمو حنايا 100,000 من 64,000 هي 36,000 هكا. فاش عاوتاني هاد 36,000 نجيبوها لهنا، وكذلك تنبقاو غاديين تلقاو في الفي ان ا في الاخر العام الاخر صفر. في ان ا فان يعني صافي كمل داك الماتيريال دامورتيسمون. دابا نشوفو الكونطابيليزاسيون كيفاش هاد الكونطابيليزاسيون تنديروها في لو مود ديغريسيف ولا كونستون. بجوجهم تندير لهم لا كونطابيليزاسيون. لا كونطابيليزاسيون دو لامورتيسمون سو في باغ فاش تنحسبو ديك لانويتي اللي قلنا هي الفي او في تي في ام مقسومه على 1200 خاصنا نونجستريوها في الجورنال. تنديرو في الدي بي دوتاسيون على حساب اش كان دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما لي ماتيريال دانفورماتيك، ماتيريال دو ترونسبور ولا ماتيريال dotation des immobilisations en non-valeur ولا incorporel. عندنا 619 639 و 659 تيخصهم رقم هنايا على حساب البلان كونطابل و تنديبيتيهم بالانويتي. وفي الكريدي تنديرو لامورتيسمون 2 على حساب لي موبيليزاسيون اللي عندنا، واش ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، اللي على حساب اشنو لي موبيليزاسيون اللي دايرين عليه لامورتيسمون، و تنديرو له كريدي لو مونطون تاع لانويتي اللي حسبنا. هنا عندنا سيسيون دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. الا بعنا هاد بحال هكا عندنا اون فواتور دايرين على امورتيسمون و بعناها في تنديرو هاد لي زيكريتور. اولا تنديرو في لو جور دو لا سيسيون نهار بعنا تنديرو بونك او كريونس سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون. بونك الا قبضنا الا تخلصنا باغ شيك قبضنا دوك الفلوس جيناهم من البنك 51 و 41، ولا الا كان كريدي تنديرو كريونس سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون 34 و 81. و تنديرو في الكريدي برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون بري دو سيسيون. هنا 751. هنا تنديرو بري دو سيسيون شحال بعنا هاد لي موبيليزاسيون. ثانيا دوتاسيون كومبليمونتير تنديروها 31 12 في لاني ان نهار في العام اللي بعنا فيه. تنديرو لو دوتاسيون تاع داك العام على حساب بحال هكا بعناها في شهر 7. تنديرو دوتاسيون تاع شهر 7 لانويتي لامورتيسمون تنقيدو على انويتي ان. تنديرو امورتيسمون كيما شفنا انويتي ان ريغولاريزاسيون. تنحيدو دوك لامورتيسمون تنديرو امورتيسمون بحال هكا دو ماتيريال دو ترونسبور. هنا بالكوميل دامورتيسمون عشنا قاعده كي تحسب تا نهار من نهار شريناها تا نهار بعناها. هنا في ان دي موبيليزاسيون تنديرو الفي او موان كوميل دامورتيسمون. وهنا تنديرو لو كونط دو موبيليزاسيون سي دي داك اللي بعنا بحال هكا ماتيريال دو ترونسبور. تنكتبو ماتيريال دو ترونسبور هنا و الفي او تاعو لا فالور دوريجين باش شرينا النهار الاول. نتمنى انكم فهمتوا واحد شويه، و ان شاء الله نتلاقاو في الدرس الثالث تاع لي بروفيزيون. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.